السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ واش كتعاودوا؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة وباش ما تمنوش يا سيد ربي. مهم البنات، عندي لكم واحد الوصفة الصراحة اللي زوينة زوينة كتجي بنينه اللي غنشاركها معكم ان شاء الله البنات بالخبز ديال الطاكوس. عينه من البنات من البريوات بورقه ديال البسطيله بالعجينه وداك الشيء. بغيت نشارك معكم الصراحة هذه الوصفة اللي الصراحة ما كتشدش دايرة وقت بزاف. صافي البنات، غنشارك معكم بريوات ان شاء الله ديال la dinde او ديال صدر ديال الدجاج. المهم البنات، هنايا في المكونات عندي قليل من صدر ديال الدجاج او la dinde مقطعه البنات طريفات صغيورين كيف ما كتشوفوا. بغيتو البنات انكم تشدوا هاد الصدر ديال الدجاج ولا هاد la dinde البنات وتطحنوه، يعني ديروا كفته، صراحة هو تيجي زوين. صافي البنات، غادي ضروري خصني البنات نرقد هاد la dinde هو الاول ولا هاد الدجاج. بالنسبة للبنات الطرقات ديالو غادي نحتاج البنات معلقه مع مراش ديال المعتقد، حيت البنات انا عندي كمية قليله. نتوما الا كانت عندكم الكمية كثيرة زيدوا في هذه المقادير نتوما كمية كثيرة. صافي البنات، درت معلقه مع مراش ديال المعتقد، معلقه مع مراش تقريبا نص معلقه ديال صوص الصوجه. غادي البنات نزيدها قزبور والمعدنوس وغادي نزيدها الثومه. بالنسبة للبنات لهذا بوحدها. صافي البنات، بالنسبة للعطريه غادي نحتاج البنات غير شوية ديال السكنجبير كيف ما كتشوفوا، غادي ندير غير شوية. وبالنسبة للبنات الهريسه، ديروا نتوما الهريسه او ديروا الصوجه او ديروا الابزار. المهم انا بالنسبة لهاد الحشوه غنحتاج فيها غير الابزار، حتى ان شاء الله من نبغي نصاوب الحشوه كاملة وندير ليها الهريسه او صوص الصوجه. صافي البنات، غادي ندير حتى الخرقوم وشوية ديال الغار وغنخليهم البنات ندوزو ان شاء الله باش نشارك معكم ديال تشحال البصله. المهم صافي البنات، نبداو على بركة الله. المهم غادي نقسمهم على جوج بحال هكا بحال هكذا، نديرهم. صافي البنات، غادي نقول بسم الله. صافي البنات، هادو البنات غتجي لي فيهم بريوات الصراحة زوينين. غادي ندير ليهم بحال هكذا، نزيد انا نصغرهم البنات بحال هكا، وغادي تجيب لي البنات فيهم بريوات زوينين الصراحة هكا. ça va شفتوهم البنات، تيجيو بريوات صراحة زوينين. المهم البنات غادي نخليهم صافي. دابا هادو غادي ندير لهم شي زيف وغادي نخليهم البنات حتى ان شاء الله نبغي نصاوب الطريقة ديال la dinde ونرجع معكم البنات. نبداو على بركة الله. المهم انا البنات غادي نطيب بالزبده، نتوما بغيتو طيبوا بالزيت العود طيبوا به ولا الزيت البلدية اللي عجبكم. دابا البنات راه كلشي غلا لا الزبدة ولا يلاه حتى السنة ما وصف هي شي تاوين ديال الخير. المهم غادي ندير الزبدة، غادي نخليها تذوب. نقص البوطه شوية. صافي البنات، دابا غادي ندوز غادي نلوح البنات البرو وهذاك الربيع وهذيك التويمه. بسم الله. تبدا جوج صوصات ديال الثوم. غادي البنات ندير المهم البنات ديروا نتوما على حسب ال quantité، حيت انا البنات هذه بغيت نديرها غير اليوم، درت quantité قليله. صافي البنات، غادي نزيد عليها شوية ديال الصوجه شوية. تقريبا هكا. غادي نزيد البنات شوية ديال العطريه خرقوم، التحميره. المهم غادي نزيد غير شوية شوية حيت déjà عندي هذاك البنات مرقد. غادي نضيف البنات شوية ديال مليحة. البنات ديروا ملحة غير شوية الا كنتو غادي ديروا الصوص السوجه، ولا كنتو غادي ديروا سميتو هوايا الموطارد، ديروا البنات الملحة غير شوية باش ما يجيكمش مالح. صافي البنات هادشي اللي غادي ندير. وغادي ندير البنات شوية ديال الحار، غادي ندير الصوص ديال الحار. صافي البنات غادي نخليها تطيب. المهم البنات انا البصله قطعتها غير طرفات صغيرة. المهم صافي البنات زدتها واحد شوية ديال الماء كيف كتشوفوا. دابا البنات غادي نضيف هذاك الدند. المهم حاولوا البنات لدان رقدوه على شحال وخلوه. دابا البنات انا راه خليته تقريبا شي ساعة من بعد ما حضرته معكم، خليته شي ساعة وهو مرقد. نتوما يا البنات هو باش هو راه كثرت ما خليته كيترقد وكيزيد البنات كيزيد يدير ديك الدغميره، كتزيد البنات كتدخل فيه وكتعطي واحد البنه الصراحة زوينة. المهم غادي البنات صافي غادي نحط، حطيت هذاك العدم ديالي. نتوما قلت لكم البنات ديروا اي حاجة بغيتو، بغيتو ديروا الدجاج ديروه حتى هو الصراحة حتى هو كيجي زوين، بغيتو ديروا الكفتة ديروها، يعني شدوا هذا الدجاج وطحنوه ولا la dinde وطحنوه. صافي البنات دابا غادي نفرتت هادشي، غادي نخليه يطيب على خاطر. صافي البنات ها هي نشفات. دابا غادي نطفي عليها البنات وغادي نخليها تبرد. عاد البنات غنخليها غير تبرد غير واحد شوية البنات، حيت انا ما غاديش نديرها في ورقة ديال البسطيله كيف شفتوا، غادي نديرها في طاكوس، يعني ما غنخاف عليها والو، ما غتلصق ليا الورقة ما والو. المهم غنخليها تبرد غير واحد شوية البنات، وغادي البنات ان شاء الله نشارك معكم ان شاء الله الطريقة ديال. نبداو على بركة الله. المهم البنات الحشوه ديالي راه بردات شوية. عندي البنات هنايا خلط ما بين الماء وديال الدقيق، وهنا البنات عندي هادوك الخبز ديال الطاكوس. دابا البنات غادي ناخذ شوية ديال الدقيق شوية نديرو هنا باش نسد هادو بحال هكا، فهمتي هكا. غادي البنات نبدا على بركة الله بالبريوات ديالي. وغادي نجي البنات هنا غادي نحل هذه مزيان بحال هكذا، وغادي البنات نعمرها الحشوه ديالي بحال هكا كيف ما كتشوفوا. ما غادي نديرها البنات لا فرماج لا والو، حيت فيها القشده غادي تجي بنينه، يعني ما محتاجاش. صافي البنات غادي نزيد نمعسها هكا. صافي البنات وغادي نبدا نلوي البنات عادي بحال هكا. غادي ندير هذه هكا، حاولوا البنات تزيروها باش ما تديرش لكم. وصافي البنات تحلش لكم حيت انا غنقليهم البنات. المهم وهذا البنات الاخر اللي بقى ليا، غادي البنات نشوف ندخلو هنايا، درت له الدقيق غادي ندخلو، غادي نعاود عليه هنا بالدقيق. صافي البنات كيجيو بريوات صراحة كبيرين وزوينين. والحشوه البنات راه اش غنقول لكم، الحشوه زوين. المهم غنعاود نشارك معكم حاجة اخرى. المهم هادو اللي صغيورين غندير لهم غير هكا. بحال هكا. صافي غادي ندير ليها هكا، غادي ندير ليها هكا ونحل هاد، غادي نعمرها. نقاد الجناب ما نخليهمش ناشف زعما خاويين. وصافي البنات غادي نبدا التلويه ديالي هكا هكا. نحاول هاد الجناب ما نديرهمش، نحاول نقادهم بحال هكا. و هنا ندير لها الدقيق اللي بقى ليا في يديا وغادي نسد عليها. ها هي البنات حتى هي بريوتي دايزها الكلام. المهم غادي نكمل البنات هاد البريوات كاملين ونرجع معاكم. غادي نفندهم البنات في la chapelure. المهم هنا خديت واحد البيضة وشوية ديال الحليب البنات، نخلطهم مزيان مزيان. درت البنات هذوك التقلاو، درت الزيت التقله صافي البنات. دابا غادي نهز البنات غير ال pinceau وغادي نبدا ندير غير بال pinceau، حيتاش ما بغيتش نخنزهم بزاف بالبيض. غادي نهز البنات غير بحال هكا، غادي ندير لها هكا. بحال هكا. هي انا ما عرفتش كتسمعوا الزيت ولا ما كتسمعوش. صافي ندير واحدة اخرى. المهم انا كيف قلت لكم البنات ما غاديش نديرهم كاملين، غادي نخلي وحدين للغدا ان شاء الله، وغادي ندير هادوك اللي غنحتاج اليوم. صافي غادي ندير لهم ال chapelure البنات. ديروا نتوما اي نوع ديال ال chapelure، انا لقيت هذا ودرتو. حاولوا فندوها مزيان في la chapelure بلاتي. صافي البنات بحال هكا تنفندها مزيان في la chapelure. غادي نجي الاخرى حتى هي غادي ندير ليها نفس الشكل. فيها البنات فيها الشعرية، شوف لا حول. غادي نمشي البنات نقليهم في الزيت. صافي البنات الزيت ديالي راه طيبتها مزيان مزيان. غادي نقول بسم الله، نقص البوطه وغادي نلوح بسم الله. غادي نجيب شيت باش نخلي وحده حتى هي بقات ليا. صافي البنات دابا غادي نخليهم تحمروا ليا على خاطرهم، نزيد عليهم واحد شوية البوطه باش ما يشبعوش ليا زيت. صافي البنات المهم غيطيبوا ان شاء الله البنات ونرجع معاكم. راه طابو تحمروا ليا البنات، ها نتوما من الجوية بجوج. صافي غادي ندير البنات هاد التبصيل باش يصفي ليا هذاك الزيت. شوفوا البنات راه طابو ويلي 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 كيجو مقرملين، عرفتي شهوة منهم يا البنات، جربوهم شهوة منهم ما تشبعوش منهم. المهم البنات ها هما طابوا ليا كيف شفتوهم يا البنات. عرفتي ما نهضرش على التقرميشه، ما نهضرش عليها صراحة، بلا ما نهضر على التقرميشه. المهم انا غنحيد معكم وحده وشوفوا يا البنات كيف كتجي من الداخل. المهم شوفوا بعدا سمعوا التقرميشه، هذا نحلها معكم البنات. بسم الله. شوفوا البنات كيف كتجي من الداخل، كتجي ناضيه. المهم سمحوا لي البنات راه غير خدامه الفران صافي هبط. المهم شفتوا البنات كي كتجي، تتجي فنه فنه فنه. المهم كنتمنى انكم البنات تجربوها، والله حتى كتجي البنات غزاله. المهم كنتمنى ان هذه الوصفة البنات تعجبكم. الى عجبتكم البنات هذه الوصفة وبغيتوا شي وصفات اخرى، تقدروا انكم تشاركوا معايا شي وصفه في ال commentaire ان شاء الله، ونوجدها لكم pourquoi pas ولا على العين والراس. المهم البنات كنتمنى ان هذا الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش عليا ب des likes، واللي مازال ما تابوناش عندي في القناة مرحبا بكم في القناة ديالي، تفضلوا وليس امرا، وتهلاو في راسكم ان شاء الله حتى شي فيديو جديد.